واختار. هذا الموتور مع العلم دارت له coussinets، عاودنا له révision. نقول لك كاع واش عاودنا له. عاودنا له les coussinets، دينا l'arbre à cames، ديناها لل tour، خدمها دارها 0.75. عاودنا les segments، زاد قلنا عاودو البيالة، عاودنا البيالة ثاني، عاودنا ثاني joint culasse. كي عاودنا joint culasse، عندك ال mécanicien هنا قلبو التيوات تاع l'injecteur تاع البيستو 3 وال 4، كي قلبوهم عاود ترجعتهم كما كانوا، راح التصرفيق هذاك. وش هي قاعدة التكتيك هذاك؟ قاعد كل ما تكسيري لي كل ما يقوى، وعندك الديريتا قاعدة تتنفخ تتنفخ ياسر. مع العلم انه كي قلب التيوات كتدير ال retard في ال manœuvre، خرب لها في الكود تاع l'avance وال retard. زيد كان عندنا ثاني joint spi تاع ال pompe à injection لافو هذا يضيع، ركبناه. كي ركبناه ولات في ال début كي تنوضو هو بارد يضيع لك من l'arrière وين يركبو التيوات ضيع، بصح تحبس مع الوقت تحبس تقريبا. هذا واش عاودنا. دوك كي نوض تسمع الصوت هذا، هو بارد هكا مازال ما نوضتوش كاع. دوك نوض، بسم الله. الموتور يرعش، ها الموتور يرعش في حاله. الموتور يرعش في حاله، ها يرعش ها. وتتراشع الزيت، كاين يطرش الزيت شوية كي يسخن يطرش الزيت، ها او يطرش شوية، او يطرش، ها ماشي حاجة. كي يسخن شوف شوية كي تحل ال bouchon شوف شوية تفويره بصح تروح هذيك، الموتور يرعش. ها وكي تاكسيريني شوف شي يدير، ها ويضيع المازوت. راه فيه واحد حس تاع الزريات كيما نقولوا، ها يصفر او يصفر شوية هكا.